السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التلقيح للحامل أو التطعيم لها أثناء الصيام في رمضان لا يؤدي إلى الفطر، لا يفطر الصائم. فإن كل أنواع التطعيمات الطبية إنما هي أنواع من العلاج، نوع من العلاج والمواد العلاجية الطبية، وليست مواد غذائية. لا يوجد فيها أي مواد غذائية. ولذلك فقد أفتى مجمع الفقه الإسلامي بأن الحقن والأبر والتطعيم والتلقيح الذي يحمل مضادات أو يحمل علاجا أو يحمل مضادات للفيروسات كلها ليست مفطرة، إنما المفطر فقط الأبر والحقن المغذية التي يستعيذ بها الصائم عن الطعام والشراب. أما غيرها من الأبر العلاجية والدوائية أيا كان شكلها وطبيعتها فإنها لا تؤثر على الصائم، والله تعالى أعلم.